Pencabut rumput. Kecuali di Makassar. تعرف في وجوههم نضرة النعيم
فاكهين وإذا رأوهم قالوا mengurangi panas. Tanamnya وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد